soi, ça ne prend pas de test pour l'instant. Donc, si nécessaire et si l'immigration juge qu'on aura besoin d'une preuve d'un test, c'est sûr que l'immigration va pouvoir communiquer avec la personne. Comment ça fonctionne? C'est par exemple, moi, dans mon département de recrutement, on a recruté la personne a été choisie par le client québécois, par exemple Tim Hortons. Que le candidat ait rencontré le client et que le client ait validé que c'est bien ce candidat qu'il souhaite avoir, c'est à ce moment-là qu'on envoie un lien sécurisé où ils téléchargent leurs documents. Le seul document qu'on peut demander à l'avance est le passeport. Pourquoi? Ou une pièce d'identité, pour la même raison que je vous ai expliqué, qu'on soit sûr que c'est la même personne qui passe l'entrevue. Et des postes qui sont actifs aussi, ça c'est important de le savoir. Ça veut dire que les postes qui sont actifs, c'est des postes où est-ce qu'on a des clients qui cherchent ce monde-là. Donc il y a beaucoup de postes qui sont actifs parce que les personnes postulent mais n'ont pas de réponse, c'est normal. Parce qu'on n'a pas encore signé de mandat avec un client pour ce poste-là. Une fois que ça va être fait, on revient sur le poste en question et on va chercher toutes les candidatures qu'on a reçues et on va les filtrer. Bien sûr, dépendamment de l'expérience et dépendamment des diplômes, c'est très important que les personnes aient au moins un secondaire 3. Dans la plupart du cas, quand ça prend un secondaire 5, on le mentionne. Mais secondaire 3, c'est ce qui revient le plus en cuisine. En plus d'un diplôme en cuisine, en hôtellerie, en tourisme, tout ça, c'est des diplômes qui sont acceptés, des diplômes qui peuvent être étatiques ou privés. اهلا وسهلا مرحبا بكم على قناه باب كندا. كنشكر الجميع من اي بلد بدون استثناء. الله يخليكم. غنطلب منكم دائما فعلوا الجرس، اكتيفي لا كلوش، الجرس باش توصلوا بالجديد، خاصه في هاد كيف شفتوا الحلقه السابقه. كنشكر الجميع اللي تفاعل مع الحلقه وراه كنتوصلوا والمكتب كيتوصل بلي سي في، يعني السيره الذاتيه ديالكم مع لا ليتر بريزونطاسيون بالنسبه للناس اللي كيقدموا على عقود متاحه حاليا فورا ديسپونيبل ماتنا، اللي محتاجين ليها خصيصا الاجانب، ان هذا المكتب كيف قلت كيختص بالاجانب، العماله الاجنبيه، ماشي داخل حتى داخل كندا. وي الناس اللي كيسمعوا الحلقات من داخل كندا ممكن تواصلوا معهم، ما كاينش شي مشكل، ولكن عندهم عقود الاجنبيين الاجانب هما نتوما. كيف شفتوا في المقدمه راه كنحاول كنعطيكم كل مره كيفاش الطرق وداكشي وشنو هما لي بروسيدور باش هذا المكتب كيتعامل. اول حاجه نسيتها، الله يخليكم، من تكتبوا لي سي في ديالكم خصكم تعملوا اون فوتو، صوره، ما تجيكمش غريبه. دائما كنت كنقول ما ديروش صوره في لي سي في ديالكم، نعم كنأكد عليها، ولكن هذا المكتب ومكاتب اخرى كيأكدوا خصكم تعملوا الصوره في السي في، ضروري. سمعوها مزيان. بالنسبه للناس ماشي مشكل تعاود ترسل السي في ديالك وتابليكي على المهن، ونعطيكم لائحه ديال المهن اللي يرسلوا ليا كيف غادي نوريها لكم على الشاشه. هذه المهن المطلوبه توصلت لا ليست اللي كيطلبوا كيف كتشوفوا. جو مي لا ليست دي سيكتور دومبلوا حاليا. راه كاين فرق بين تابليكي على مهن وغيشوفوا لك لقاو شي عقد عمل يتراسلوا معاك وفيك المواصفات، وكاينه شي حاجه لي زومبوا اكتيف سافدير ديسپونيبل ماتنون فورا، بهذا المعنى يعني لا فيك المواصفات غادي يتراسلوا معاك ويعملوا معاك الاجراءات دابا نشرحها تلقائيا، لان كاين اجراءات كبيره. يعني خصك دير لونتروفي مع المكتب، من بعد غيديروا لك لونتروفي مع المشغل، هما ما يقدموك المشغل حتى كيشوفوا فيك كلشي، وتقبلتي في ليميغراسيون في كلشي، عابش كيديروا لك اللقاء مع المشغل وكيتموا معك الاجراءات. ما غاديش هما يحرقوا المراحل باش نكونوا فاهمين. هادشي راه شفافيه. يعني انا قبلوك وقالوا لك عندنا نوتروفي مع المشغل، ادميطون هذا الريستورون هذا لوتيل، عرف انك راك 90% امور كلها صافا بيان، الا كتبقى الحالات ديال لونتروفي اللي ما عجبتيش المشغل، هذا موضوع اخر. ما عجبتيش ماشي في الصوره ديالك الكلام ولا المهنه ولا الاكسبيريونس شي حاجه، اما الصوره ديالك وشي حاجه نو. وغادي نشرح لكم علاش الصوره مطلوبه في السي في. مهم جدا تعملوا الصوره ديالكم وغنشرحها لكم. اول حاجه غادي نعطيكم، شوفوا معايا كيف شفتوا في على الشاشه، وغادي نقولها لكم. ميكانيسيان دو تو جونر،
mécanicien industriel, automobile, poids lourd, اي mécanicien ascenseur, اي mécanicien قدم tout de suite. هي مكتوبه industriel, chantier, polyvalent, poids lourd. كويزيني، شيف كويزيني، ايد كويزيني، طباخ. يعني كنشرح شي دول عربيه كيقولوا لي تكلم شويه بالعربيه، راه كنحاول. طباخ، مساعد طباخ، كل ما يتعلق بالمطبخ. بلونجور هو اللي كيغسل الاواني وداكشي. بواسوني يعني الناس خدامين في بواسون، الاسماك وداكشي. جزار، باتيسري، بولونجي، خباز، سودور، كونترومتر، شوفور كاميون بوا لوغ، سائقين شاحنات كيكتبوا لنا في التعاليق قدموا. شوفور ليفرور قدموا، ليفرور بحال امازون وغيرهم وداكشي كتليفريو. بريبوزي وبينيفيسيير مطلوبه جدا، هادو جدا يعني مساعد ممرض باش كتشتغل في هنا راه مطلوبه كيبحثوا عليهم، والمكتب عنده عقود. Nous discutons plus tard notre rencontre quotidienne. Contremaître, chauffeur camion poids lourd, chauffeur livreur, préposé, bénéficiaire. Bon, هادو دي بوست ما غاديش هو يعني باش تعرفوا ان راه البيرو اللي ارسل لي هاد الامور هادي. حاجه غادي نقول لكم علاش كيطلبوا الصوره في السي في ديالهم. حتى انا جاتني سالتهم قلت لهم انا في لي سي في حساب مع الدراسه ديالي وحساب الاكسبيريونس وحسب ما كنشوف كيفيتيو هنا الصوره، ولكن هما وشي مكاسب ان نلقاو مشاكل. غنقول لكم مباشره كيف عودتكم الشفافيه والمصداقيه. كاين اللي كي ابليكي لي سي في ديالو باللي تو فا بيان كيقبلوه، ولكن ملي كيدوزو لونتروفي ماشي، لا اعمم، قله القليله شي نسبه، دوماج سي كوم سا، شي نسبه لا اعمم. كيدوزو لونتروفي مع كيعطي لونتروفي يدوزو مع صديقه ديالها ولا صديق ديالو، كيكون هو اللي يدوز لونتروفي المقابله حيت كيتكلم فرنسي احسن من الشخص اللي هو ادميطون سميتو سعيد، هو اللي يرسل السي في ديالو المسائل وكيعطي لونتروفي لواحد سميتو صلاح، هو اللي كيدوز له لونتروفي. لقاو هذا المشكل، وملي كيجي السيد هنا ما كيلقاو عنده الفرنسيه ضعيف جدا. شي حالات اذا باش ايفيتيو باش يتفاداو هذا المشكل، الله يخليكم ديروا الصوره ديالكم في السي في ديالكم، مهم جدا. وحاجه اخرى كتبوا ريفيرونس باب كندا باش كيعرفوا ان راكم جايين على طريق القناه. ملي كترسلوا ملي كتقدموا على هذه المهن، ريفيرونس باب كندا تكتبوها، انا نكتبها لكم على الشاشه باش تشوفوها. المكتب كيعرفوكم راك دزتوا على القناه وداكشي، هذه مهمه. كنرجع ليها السي في تكون الصوره ديالكم، لان واحد القضيه اش قلت لكم راه 90% مني كي سيليكسيونيو هاد لي كونديدا ديالهم وكتكون فيهم الشروط، كيديروا معاك المقابله المكتب، كيديروا معاك اجراءات الهجره. سمعوا واحد القضيه كنت كنقولها دائما، سكوندير 3 ولا سكوندير 5 في هاد المهن. سكوندير 3 في المغرب على ما اظن راه هي 5 اني 6 اني فاش من تقريبا غنقولها بحال هكا. سكوندير اسمحوا لي سكوندير 5 الباك نيفو باك، 5 اني 6 اني باك نيفو باك. كنأكد عليكم وراك سمعتوها في المكتب. هذه الشروط، ماشي تكون عندك لا ليسونس ولا الميتريز. ما كنتكلمش في جميع الميادين، هاد الميادين اللي عطيتكم، هاد الميادين اللي عطيتكم 5 6 اني خص يكون عندك ديبلوم، ضروري الدبلوم ديال ادميطون كويزيني ولا بريبوزي، خص يكون الدبلوم. ما عندكش دبلوم ما تكلمش، بلا ما نكونوا واقعيين. الخبره تكون عندك، لانك غادي تجي تشتغل، ماشي تجي سائح، تجي دير همبرجر ولا تجي تخدم في تسودي سودور ولا ميكانيسي. خصك تكون تعرف اش كدير، ماشي جاي ماشي في الوراق، حتى في العمل ديالك، يعني فعليا تكون عندك الخبره. نرجع ليها السي في تكون فيه تصويره، المستوى اللي عطيته لكم، اختبار اللغه ما كيطلبوش المكتب ولا المشغل، المقابله تتواصل، تفهمهم يفهموك، ديمو ما تفهمهمش ماشي مشكل. ليكسبريسيون كيبيكواز ولا لاكسون كيبيكوا حنا عارفينها صعيب على الناس، ماشي مشكل. ولكن القرار غالبا اختبار اللغه يقدروا يطلبوه في شي ميادين، ماشي المكتب ماشي المشغل. ليميغراسيون كيف قلت لاجون ديميغراسيون دو فيزا هو كيبقى عنده البوفوار، ولكن غالبا في هاد الامور هذه ما كيطلبوش اختبار اللغه. هادو الشروط. اذا الناس كيفاش غادي تقدم؟ انا قلت لكم غادي ندخلوا نفس الموضوع،
غادي خليت لكم لو لين. علاش لو لين؟ واحد الوقت لان كثر عليه الضغط، ولو لين بون كثر عليه الضغط بزاف، كان تفاعل كبير. ها هو لو لين غنخليه لكم، كتدخلوا كديروا كتكريي، كدير سوميتر فوت سي في وكتابليكي على لي زومبلوا ديسپونيبل وكتابليكي عليهم، اما سوميتر فوت سي في ولا فوار توت لي بوست اوفير وكتكليكي عليهم. غترجعوا الحلقه السابقه باش ما نكترش. ها هم كيعطوكم حتى لي سالير، كيعطوكم كل شيء. حاجه اخرى، كاين واحد الموضوع، الناس اللي في لي زانفيرميير بغيتو تقدموا، راه نوفو برونزويك دارت واحد البرنامج كنت تكلمت عليه شحال هادي، راه كيقدموا بالنسبه لي زانفيرميير بغيتو تقدموا ساهله. غنخلي لكم لو لين تملؤوا هذا الفورميلير وترسلوه مباشره سميتها المقاطعه سويفون، وكتملؤوا هذا الفورميلير هذا بالنسبه للناس اللي بغاو يقدموا لي زانفيرميير في سميتو هذه المقاطعه نوفو برونزويك. حتى هو نخلي لكم لو لين، مهم تعرفوا هاد الامور هادي. ما نطولش عليكم، لا نعاود في الموضوع. بالنسبه هاد المهن هادو وهاد المكتب، راه المكتب كيتوصل وهما نورمالمون عندهم واحد لو ديلي، حيت عندهم ان ديلي مع عندهم شرط تاعهم عقود مع المشغلون خصهم يحترموها. حيت لومبلويور ادميطون ماكدونالد كمثال كيقول لهم انا عاطيكم هاد الكونطرا باش تجيبوا لي 100 كويزيني كويزيني، كيعطيهم ان ديلي شهرين 3 شهور، راه ماشي مفتوحه. اذا هما راه خصهم يسرعوا، يعني الناس اللي فيهم الشروط وتقبلوا راه غادي المكتب يتفاعل معكم في اسرع ما يمكن، ماشي 6 شهور 4 شهور. كنظن شهر يجاوبوكم 2 سمان 3 سمان سا ديبون. سيرتو الناس اللي فيهم لا، وما تنساوش هما راه كيفلتريو، يعني ما ديروش اخطاء ملي كتعمروا داك الفورميلا، ما ديروش اخطاء. رجع ليها السيره الذاتيه السي في، الصوره مهمه وضروريه، ويقدروا يطلبوا لكم واحد الوقت لا نجحتي وفيك المواصفات دوزتي كلشي، كيقدروا يطلبوا لكم كاجي جوديسيير في الدول ديالكم، سجل جنائي ان ما عندك السوابق، يقدروا يطلبوا لكم قبل. مهم باش كيتفاداو ان ماشي تتوصل معاهم الاجراءات ديال الفيزا وتجي تخرج لهم بواحد السجل ان عندك سوابق، كلشي كيميتيبلي باغ زيرو، يعني كلشي كيضرب صفر. اذا كيتفاداو هاد الامور هادي. مهم سمعوني اش كنقول، الله يخليكم. كنشوف تعليق بعض المرات، تبعوا الحلقه، ماشي عيب، ماشي 12 13 15 مينوت كنحاول نسرع، واخا دار موضوع حياه مستقبل كنديروه في 15 دقيقه 14. مستحيل نشرح كلشي. الناس ما كتسمعش اش كنقول، وكيطرحوا شي اسئله لا هي موجوده. اين هو الرابط؟ اين هو؟ راه الرابط كنقول دائما في التعاليق. كيفاش نقدم؟ راه شي كنقول انا دابا يعني خذوا وقتكم الله يخليكم. كنتمنى لكم التوفيق، ورانا عاوده في هذا الموضوع. عندي لقاء معهم في الاسبوع المقبل، وعندي مكتب ثاني الحمد لله مختص في واحد المهنه، انا في اتصال معهم. انا ما كنسرعش، اللي ما كانش داكشي سيغ سيغتان ولي يعني مصداقيه وشفافيه وشروط سهله، ماشي يبدا شي شروط ما نتعاملش معهم. لا نعود في الموضوع. شكرا لكم. ما تنساوش شاركوا في القناه، بارطاجيو. ربما انت ما فيكش الشروط، صاحبك، العائله، اون سي جامي راه فيهم الشروط. قدموا، وبالتوفيق للجميع. الى اللقاء.